C'est bon شيليا، c'est bon شيليا. راكي معروفة بنتي internationale. شتي. شيليا شيليا عندك la page تاعك الكل. Re salut. Re salut سارة، سارة هي الاولى. سارة partagez ال live حبيبتي، les j'aime، les commentaires، وهياو زادت signaler ال live pour la deuxième fois. بصح رانا معكم معكم. معكم معكم. يزيد ها كون يزيد ي signaler، والله ما نعاودو. راني نحط لكم طول البنات تصاور وفيديوهات. خشوا لي تيك توك، راني كل ساعة نحط فيديو تاع كوبون. اللي عندها تيك توك شوفوا هذا يهبل. شوفوا البنات واش رايكم؟ في 3 4 couleurs هنا les couleurs. فيه البيج وفيه ال rose، فيه ال blanc وفيه ال mauve clair. بصح هذا خير. هذا خير، هذا meilleur، même ال beige مليح. وشني البنات ديروا toujours capture عايشكم. مالا بلا رانا لهنا في l'usine ديروا capture من لهنا احسن، باش parce que راهي عندي في الحانوت وعندي سلعه déjà راهي وصلت، والسلعه يسمى باش نعرفوا كل وحده الكوبون يتحوس عليه. voilà حطي هذاك هاكي زيادة ما البنات هذه قطيفة. منها بصح ما جبتش هاد la couleur، جبتنا vert jaune، جبنا فيها le vert، جبنا. صباح الخير، صباح النور حبيبتي. jaune. عندي خمسة الوان موجودة من هذه. هاتي لي تشوفيه. عندي. هي شوف. محفره هذه القطيفه. صباح النور، يهبل ما شاء الله. اللي هزاتو ماماك ميس بيلا، ربي يخليك حبيبتي. شوف صباح الخير والسعادة، صباح النور حبيبتي. البنات ال live الاول، ال live ال deuxième ثاني راهو ت signala، هذا troisième. ان شاء الله ينساونا. normalement مع الصباح قد راهم الساعة عندهم؟ اي عندهم 9. شوف في ليمون، في beige. ال jaune راهو jaune وال bleu راهو tendance السنة البنات، باش تعرفوا les couleurs اللي راهم tendance. ال jaune، le vert، في ابيض، هذيك ال corail، في واحدة برسك. اللهم صل. شوف ال orange. حبيبتي السعر مازال ام فريال. صباح النور حبيبتي، تفضلي مرحبا بك. البنات maximum partage s'il vous plaît. شوف ها السعر عمري ولا غا مازال سهى، ولا غا مازال حبيبتي. البنات contactيني في الفايبر ولا في الواتساب، في الواتساب plutôt. عروس شوفي تعود عروس ولا حاجة، ولا ماشي غير العرايس، هم كاينين ثاني des mamans يحبوا يلبسوا هكا. صباح النور زهرة الامل، ان شاء الله نهارنا ونهاركم يكون كامل امل. شوف من دارك حبيبتي partagez لي. شوف من دارك في هيا partagينا في منتدى سطايفيات، في groupe العلمة، في صباح النور. ثاني يقدروا يربحوها، ماشي مشروط les fans يكونوا غير تقدر عندها قناة راهي معانا à jour تقدر تربح. عندنا 10 هذيك هي، وحنا عندنا 1:30. هاي 10. صباح النور، صباح الخير، صباح الورد، صباح السعادة، ربي يسعدكم امين ان شاء الله. the queen يسعدنا ويسعدكم اجمعين. شوفوا البنات كاينه هذه ال blanc، كاينه هذه la couleur، كاين ال jaune، كاين ال jaune وال vert، وكاين ال blanc cassé وال vert. استنى شفنا واحد الموديل. bon هذا الموديل حنا مش تاعنا. سيليا بني كي متربعه. راني ارض. شوف ها وزينه البنات مش حانوت ولا. شوفوا هذه القاطفة هذه انا بالكش اول مرة راح ندخلها، c'est pas sûr ما خدمتهاش و les clients تاوعي ما طلبونيش فيها، parce que راني نمشي انا على اذواق les clients شراهم يحوسوا شراهم. شوفوا هذه بصح راهي شوية ثقيلة البنات، هذه تجي قندوره ما تجيش peignoir تاعنا سطايفي، هذه تجي قندوره. واش رايكم فيها؟ هذه فيها les couleurs، شوفوا كاملة فيها تقريبا 1000 couleur. كل واحدة موديل فيها الوان خمسة خمسة ستة ستة. ايه. ايوه. فيه بزاف هادو les couleurs. صباح الخير، ربي يعاونكم، امين ان شاء الله حبيبتي. انا بالك شو؟ أنا كنت super fan. فيها la perle، راح نزيد فيها les perles محرجين، سما باش تولي قندوره. ام ايه حبيبتي، ما كيش تكومونتي في la page، c'est pour ça تنحت لك super fan. روعه، الله يبارك يبارك في عمرك. صباح النور والسرور ام فهد حبيبتي، نظل نعيط لك. ام فهد، وراك يا بنتي؟ قطيفة هذه كل مليحه، تهبل، ربي يخليك، تهبل la couleur. حاطه وين هي؟ فيها مسبال، شوف. الاخرى تهبل تهبل. ماما جمانة وين هي فيها؟ ما زيدي زيدي نحتين ما هذاك، شتي ال blanc، ال blanc هذاك اللي فوقو اللي توالو jaune هذاك. هذا؟ هي. ماشي jaune، هذا جاي vert pistache. بصح باهي. راني قلت لهم les couleurs هادو كاملين voyantes. الله يبارك، روعه، ميرسي حبيبتي، على سلامتك. واش راكم؟ توحشناكم، كنت غايبة عندي بزاف ما شفتكمش. حبيبتي حنا رانا toujours لهنا، رانا مدايرين les lives beaucoup plus بزاف. مرحبا بك حبيبتي وصال، حتى حنا ولا غتوحشناكم. les perles سيليا دوختينا زينة شتيه ولا تشوفي انا لهنا l'éclairage و les couleurs هذو. راني والله الدخول البنات ولا نقول ما حلي لي تشوفي. نقول لكم راهو des modèles des modèles des modèles ما يخلصوش. قدمي لي هنا شوية ما عايشك. يسمى ماذا بيا نلبي انا الذوق تاعكم وكل وحده مفرحة تدي من عندي كوبون. هبني لقماش، اعيشك حبيبتي. هذا تاع القنادر oui، زوجي سر سعادتي حبيبتي. المحل في سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison à domicile، paiement par CCP. يرعد يا خويا يا خويا، ما ندير live ولا نصور. اللي هزت امك اللي قالت jamais خدمتها، ايه تهبل هذيك diamant noir. حبيبتي مرحبا بك، صباح النور. وين المحل؟ فرح فيفي سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison. روعه روعه روعه، ما خليتونا واش نخيروا. نتوما تلفت لكم وحنا تلف هنا ال signal. باش ما parce que faut pas نعفس عيب. البنات هما كيخشوا للحوانت ينحيو صبابطهم. باش ما صبابطهم ويمشيو باللحفه، سما حنا اللي رانا، سما اني وليت نحيت نمشي كيفهم، لا تقولوا هاي تمشي باللحفه. كل قطعه احسن من الاخرى ما شاء الله، ربي يحفظك حبيبتي. شوفوا حطه عايش. هذه البنات هذه خدمتها خطره، طلبتني فيها الخياطة ميمي هذيك، جبتها لها. نقول لكم صافي قدا عندها 7 سنين هكذا سيليا هذا الموديل. 7 سنين، ما انا كنت صافي شونا في هذا الشيء. كانت شونا معايا، جبتها لها نقول لك تقريبا جبت لها غير ليها باك 20 حبه، كانت محفره على هك ودنقوا les modèles هادو قعدوا يمشيو هما البنات. مسكينه يعني هي الموديل، مش انا اللي جبت لها من ساسي راسي، هي اللي جابت لي الموديل وطلبتني فيه. parce que قلت لكم البنات انا beaucoup plus نخدم مع الخياطات، parce que يجيو يهزوا les coupons، كاينين الناس يحبوا يخيطوا ويحبوا ذوق الخياطة، سما تقول لها هما toujours يبروبوزيو لهم بوتيك سيليا، الحمد لله ونشكرهم يعني من هذا المنبر، toujours يقولوا لهم هي الافضل في les coupons. toujours راني نخدم مع الخياطات، يجيو يهزوا بالستة بالسبعة. قال لك كاينين des clients bon اللي ما تخرجش ولا اللي ما à jour معاها، تقول انت خياطة تعرفي بين الخياطة وتعرفي بين الكوبون. سما انا هادو des fois تجيب ما تلقاوش في الحوانت، راني يديوهم الخياطات بالجملة باش نتفاهموا. يسمى اللي حابة ثم ثم تجي، يسمى ما تقعدش سمانه وتقعد 10 ايام ومن بعد تقول لي هذاك la couleur وخلاص. انا راني قلت لكم beaucoup plus راني نخدم جملة مع الخياطات، خياطات تاع سطيف راهم مشهورين ومعروفين لهنا، ونضل نانديكي لكم في صباح الخير. هذا وين لحقت بال live، ما نحبش نراطي والو معاكم puisque toujours top. قطيفة تهبل، عايشك حبيبتي ربي يخليك. شوفوا كي السعر ولا غا مازال حليت عينيا طول على هذا المنبر. هذه تحفة الله يبارك عايشك. ان شاء الله يكون كاين توصيل برسك oui حبيبتي فرح، كاين يهبل حبيبتي، عجبك هذه قطيفة حمداني عايشك ما شاء الله، اللهم زد وبارك، اللهم امين. قلبي ضعيف لا يتحمل، قلوبنا كامل هذه الساعة والله يهبلوا. شوفوا انا عجبني هذا، هذو ثاني يعني نعتهم في ال live تاع الاول. ها هذو يهبلوا، هذو اللي عجبني هذيك بزاف فيه. والله هذوك النهار رحت من وهران وصلت بالكم قريب، قلت بالك نحاول حرير. نجي ناخذ. هذه خفيفة البنات، هذه قطيفة خفيفه. ام فهد كون عيطتي لي برك كون حليت لك، معليش. روعه ميرسي. شوفوا هذه ما عجبتكم؟ راني ندنك فيها، عجبتني la couleur وجاتني خفيفة خير من الثقيلة هذيك اللي كنت هازتها. راحي زيدي يعني beaucoup plus. اصبروني. البنات هذا وكاين هذا ماما، وكاين هذاك ثاني. وين هذاك اللي راهو في ال jaune او كيما هذا. انا عندك بصح هذه هذا ال motif تاعها صغير وهذاك كبير، ولا مش كيف كيف. يا اختي ولا عاطيني تمشي رحمه فينا. هذا ال jaune ما متحركيش parce que ما يبان لهمش هذا live. بصح لا فيديو باش يشوفوا. السلام عليكم. وعليكم السلام ام ثابت حبيبتي، مرحبا بك. هادو درنا spécialement لعشاق البينوارات والقنادر يعني، وما كانش يعني وحده ما تحبش ال peignoir، surtout اللي يشتي العريس ويشتي الشطيح ويشتي الرديح كي حالتنا. انا j'adore البينوارات ما نكذبش عليك، واي مراة يعني لازم لها peignoir صيفي، لازم لها قندوره، لازم لها صح صواغي مليح، ماشي مليح بصح صح مليح الذهب وال peignoir bien sûr. ما تجيبي هذاك ال rose اللي كيما جبناه في ال vert وفي الموف، ها وراه اللي عندنا في الحانوت، ومن بعد ال blanc بعد ال rose، rose bébé في ال bleu. اني قريت قبيت commentaire وحده قالت لي rose bébé في ال bleu، rose في ال bleu، ما قالتليش rose bébé. مثل قايمة خيري يهبلوا تقول نجيبهم اكل. شفتي شو فيها راني هنا، راني مربعه في الارض. سيرين واش راكي؟ سلمي لي حبيبتي سيليا، واش راكي؟ سلمي لي على ماماك، انا اللي تلاقينا عند الهواريه وحكمتوا لي بنتي ما شاء الله عسل يبارك عسل. ربي عايشك حبيبتي، ربي يخليك. واش راكي؟ ça va؟ حكمنا لها بنتها ويا هذا البنات هذا ما عندوش، هذا بقالو فيه غير مترتين. ها اللي تحب تكوموندي حطه سيليا تعيشي. قولي لي بالتقريب شحال بهذوك حبيبتي؟ والله ما على بالي parce que لهنا هما مع الصرف الكوبون راهم على بالهم les clients تاعي قدام القطيفه bien sûr تكون زايدة شوي parce que القطيفه ثقيلة même le prix تاعها لهنا. ابو انس الله يبارك كلشي هبل. قولي لي حبيبتي والله ما نكذب عليك، الصرف راهو الصرف دوك كلش تبدل. شوفوا هذا اللي سحب تحكموا، هذا في غير مترتين وراهو double يا اختي كل واحد خير من الاخر. ابو انس ربي يخليك حبيبتي. شوفوا هذا يعني يجينا peignoir الصيفي هذا راهو يجي parce que هو عريض. شوفوا مترتين بصحيتك، شوفوا double، شوفوا الطولة وقد ماما بس ما تخدم له الزر برك. ها كما علموني الخياطات، انا نضل نقول لكم انا مانيش خياطة ومانيش مصممه، بصح من ايدي لايدي نحب ندخل في حاجة نتعرف بها. كي يجيو الخياطات toujours يقولوا لي ها كي تحكمي هكذا ال peignoir. شوفي كيفاه يجي. اها زيدي لنا الموف. انا هذاك اللي عجبني كي خشيت طول اتيريني هذا. ايه هذا عندنا مدينا منه، دينا منه justement، دينا في الموف وهذا في ال rose، rose clair mauve clair، ما تفهميش la couleur هذه بصح شوفوا واش باهي كامل باهيين. انا ما عندي ديك اليوم ساكن يجيو على حاجة يوليو يقولوا لي والله ما قدرناش نخيروا، يعودوا يقولوا لي خيرينا انت وخلاص. ماما تويسو يهبل. ميرسي عمري حبيبتي. البخي والله ما على بالي والله. شوفوا راهو في متناول الجميع حتى عايشك عمري، رانا ماناش ناس نكزاجيري يهبل ربي يخليك. ما كانش mon cliente تاعي ودات مرة ولا زوج وراهم معايا هنا في la page ويشهدوا علينا، نقص حتى بال 500,000. صدقوني عندي des clients يديهم غير من عندي les coupons، والله غير نقصرهم بال 500. ماش في ال bleu هذاك parce que انا نربح ال client ما نربحش الصوارد، ما عندي ما ندير بالصوارد. ما شاء الله عليك توالف، ربي يخليك حبيبتي. ما شاء الله عايشك كريمة. شوفي هذاك ال vert من بعد يجي ال rose، من بعد يجي ال marron، من بعد يجي ال bleu. هي ال bleu كيما اللي كنتي مدياتو هذاك في l'orange. اها si non si هذاك نفسه سمسم هذا قلت لك اللون غير، لون برك غير. ايه نفسه قلت لك هذاك vert، هذاك هذا عروس ولا ها ماش فيه هذا ال vert ها محطوط. راني شفتك تكابسي. هذاك هو البنات، شوفوا vert بال mauve. يعرفوا ينسقوا الالوان البنات. وهذا باش نقول لكم، هذا راهم يخدموه spécialement les clients. دوك نعتو لكم كيفاه راهو باش تعرفوا برك كيفاه راهم يخدموا مساكن، حتى هما même راهم غاليين السلعه، والله غير يتعبوا فيها. دوك نعتو لكم هكذا ونعتو لكم ما فيه والو، صامت، ما تغاديش تلبسيه، بصح كي يديروا له les strass يولي حاجة اخرى. هذا يهبل. ما شاء الله، عايشك حبيبتي، شوف. شفتوا لي تشتي هاد la couleur. انا متتبعه من الجلفه، سلعتكم top، امنيتي نشري من عندكم. مرحبا بك حبيبتي. عايشك حبيبتي يا رب. وبناس الجلفة كامل. ناس الجلفه ونحبوكم ناس الجلفه. يهبل. بزاف. عايشك بزاف. حبيبتي. ها. الله يبارك، يبارك في عمرك. دوك نعطي لكم à peu près كيفاه راهم ذاك ومن بعد. ما لازم تهبطي لتحت، وين كنا في هذوك نقولوا. في الدخله. الله يبارك، ما شاء الله. البنات، هذا عجبكم يا اخي؟ هذا مليح يهبل، شوف. يشوفوا برك باش شوفوا يشوفوا كيفاه جاي. يكون وكيفاه يخرجوهم. شوفوا البنات، هكذا كيفاه يكون، كيفاه هما لهنا عندهم في المصنع، ها هو كيفاه يسمى، ويخدموا لنا احنا الحجار لينا spécial. شوفوا راهو صامت صامت، يعني تقولي شوف. بس هذا راهو هذا نفسه. ها شوفوا كيفاه ب les strass وشوفوا sans، يعني باش قلت لك سخفتيني مع انه مانيش تاع عريس. تحفه، الله يبارك، عايشك حبيبتي. هذا شوفوا les jaunes هذو، هذا ثاني باهي، شوف. شو راكي العجايز تاع الحمام سيليا، راكي العجايز تاع شوفي راني، شوف رجلي ال rose. حنا رانا البنات رانا بطبيعتنا، هذه هي طبيعتنا، يعني ماناشي كما نقولوا نعسوا في رواح، هذه هي طبيعتنا. واش راهي الطبيعة تاعنا؟ راها يهبل، الله يبارك، عايشك حبيبتي، ما شاء الله عندك ال goût جوري، ربي يخليك حبيبتي. bien sûr راهي. سيليا ام فهد، non حبيبتي، والله غتحيرت parce que عيطت لك عيطت لك عيطت لك، ما ريبونديتيش. لا لا، هذا. هذا لا ما اصبري. هذا ما تاع الثليجه، نصايح لبس عليها، ما نزيدش نجيبها parce que c'est bon، c'est démodé. قولي لي خليني نجيكم نجيبهم الكل. ايمان ولا غتتلف لك. لا، كاين الشحن تاعهم. كاين بيج، صبري، وين هذاك البنات؟ كاين هكذا ماشي موف في ال vert، كاين موف في ال vert في l'orange. ها هو، ها هو، ها شوفي، الاولى، الثانيه، الثالثه، ها لتحت لتحت لتحت. هذو non. ايوه، كيف كيف هذه؟ non، شوفي، شتي رجلك اللي توالها، اللي توالها. صبر صبر، انا بقى. منا ها عرف هو هذيك يا ماشي هذيك. non، اللي فيه ال orange. يعني شوفوا هذا. راكي ن concentrer يا صح. وقت تروحوا وتكون سلعه في الحانوت السمانه الجاية حبيبتي. شوفوا هذا. اها. شوفوا هذه la couleur تهبل تهبل تهبل. بس هذا شوفوا قد ما راه تقريبا 400. شوف. चलिए، هذا OK. نعم. القطيفه لا. عبايات grande taille في القطيفه في simple، كاين كاين حبيبتي جوري. باش ما تتكلم نجي نلقى غدوه فضلت. والله والله ضحك. اه حبيبتي، لازم مين ندير live في الحانوت تجي. شوفي. والله غير ما تلحقيش. هذا البنات، يعني واش نقول لكم، اللي تلبسوا قابرتوا. هذا اللي تلبسوا يعطيها الصحه. شوفوا هذيك la couleur وهذاك التنسيق تاع، واش تقولوا البنات؟ parce que هو يخدم لي هو كما نحب. واش تقولوا؟ حابة نزيد له هنا الحجار في الوردات. كيما راه عجبني هكا. صح. الله. انا حبيت نزيد لهم الحجار في الوردات. شونا اللي دبرت عليا هكا، شونا واش تقولي؟ نزيدوا له الحجار كما قلتي لي ولا non؟ بس ولا الا كنا حطيت. ما شاء الله، عايشك حبيبتي. سؤال ثاني جيت، سؤال ثاني. سؤال معاك، سؤال مع وليداتها، الصباح تقرا بنتها ويا ربي. هاي commentaire، قالت لك هذا وين وصلتها وروحت للدار دورة. ولا ما سمعتيناش باك تعود تبكي علينا. البنات دوك نقطع ال live ومن بعد ان شاء الله راني نعاود نولي. نعدتني هذا ال vert، راني حكمته ها. نعطي دوكا هذا la couleur تاعو الاخرى، ها هو. rose ها ماشي ملاح. بس حنا عطوها على بالنا ماشي مليحه، mais يا الله يهبل. عايشك حبيبتي. كاين عرايس لا سيدي. هي rose او كي تحل بان مليح، كي كان ملموم يبان مدرغم. انا نشتي ال vert، نشتي ال bleu، bleu في ال jaune هذاك. شوفوا جبتو في القطيفه ثاني، جبت لكم قطيفة bleu في ال jaune، ما دارتش. كي نقول لكم ما دارتش ما دارتش. واللي راهم معايا ما على بالهم كي نجيب الحاجة راهي ما تدورش. انا نمشيش نجيب حاجة اللي تدور، نحب toujours نكون الحوايج تاوعي وحدي في حانوتي، ما نحب نقلد حتى واحد. ما شاء الله عايشك حبيبتي. هيا البنات نقطع ال live، انتهلاو في رواحكم، مازالوا كاينين les lives، استناونا. الذهب promis من عندي بنيتي، راكي معنا وماما كل على بالها، راهي مسكينه في 3 ايام وهي تقولي ديرينا في سوق الذهب. راني ندير الانترنت، ناكتيفي الانترنت وندير لك باذن الله في سوق عندك الذهب. عندك طاحوا لهم رولوات. واش حندير؟ البنات انتهلاو في رواحكم واستناونا في ال live الجاي ان شاء الله. دوك نولي مانيش مطولة، و bien sûr بارطاجيو و commentيو و merci beaucoup. ماشي.